هذا قدر الامكان. شوف هاي النحل شي وصعد فوق. شوف، تعلمنا سولف. السلام عليكم ورحمة الله. طبعا هسه احنا في موقع اخر من مواقع المناحل مالتنا. احنا مثل ما سولفنا واردفنا في مقطع اخر انه احنا الخلايا النحليه اللي عندنا نوزعها بمواقع عده. هذا الموقع مثل ما تشوفون حقل جدا كبير للبرسيم الحجازي او ما نسميه الجت العراقي. تشوفون كمية الازهار، قد تكون مئات الالاف او ملايين الازهار هنا، وعطر ما نسولف لكم، يعني عطر منعش، عطر زهر منعش جدا. طبعا من فضل الله بفعل الامطار والري ووجود المي، الازهار يعني التزهير كان هالسنة بشكل كثيف، وطبعا بالنتيجة يكون بكمية رحيق عالية. وهسه لو تشوفون طبعا اكو سروح للنحل، مع انه احنا جينا في وقت يعني تقريبا بداية نهاية السروح النحل، لانه النحل عادة يسرح على الازهار في بداية الصباح، يعني بالصباح الباكر يكون سروح اكثر. باع الحقل ما شاء الله، ملايين الازهار. باع هذا طبعا امتداده للاخير، بس ذاك محصود، هذا ما محصود. هذا العراق، هاي خيرات العراق. هذا اللي يشكك انه وين اكو ورد بالعراق، هذا العراق.